نعم. نعم. آمين. اللهم ألف بينهما كما ألفت بينهما. ربنا تقبل مقاصدنا في ديني رتانا غواړي چې کوي له دخلت ما بين ولا كان بس من بخوتك كده صراحه يا وانا من بخوتك كده يا فواق وانت رواية وجه سرى تختش نظر كم بارزين بكرة يا بلوي خالي صدري فغارك خدا نكي ولا شوام